السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يلقاكم بالصحة والسلامة والعافية واش ما كتمناو. نتمنى على ان صوتي يكون واضح لكم في la vidéo. كما كتشوفوا معايا انا بغيت ندير لكم تتمة ديال la vidéo اللي سبق من هذا. درت لكم واحد الدويره في فاس بالنهار. دابا حاولت على انني نوريكم فاس بالليل كيفاش كتكون. لقيتوني هنا انا دايزه من حدا ال rond-point ديال l'autoroute. هذه ال rond-point الكبيرة ديال l'autoroute، هذه الدخلة. ها نتوما كما كتشوفوا هذه الدخلة ديال l'autoroute. ها نتوما الطريق راها باينة وواضحة. انا خلاص كنهضر مع الناس اللي ما كتعرفش المدينة ديال فاس مزيان. اما فاس تبارك الله راهم حافظين مدينتهم، ما تحتاجش عاد توريهم. هانتوما كما كتشوفوا هذه الطريق ديال l'autoroute. شوفوا ليا مدينة فاس على جمال وعلى روعه بالليل كيفاش كتكون دايرة. نتمنى على ان فيديوهاتي يعجبوكم، والناس اللي هما متبعيني تنشكرهم بزاف على التتبع ديالهم ليا وعلى لايكاتهم. وبالنسبة للناس اللي هما تيشاهدوا la vidéo ديالي وما متبعينيش، نتمنى على انكم ديروا لي اشتراك وتعليق. خليو لي واحد التعليق يكون غزال في حالكم، وخليو لي واحد like، وان شاء الله ما غاديش تندموا. مازال ان شاء الله باذن الله هذا غير الاول، هذا غير البدو، مازال غيعجبكم الحال بزاف معايا ان شاء الله. ومازال غنصور لكم فيديوهات ان شاء الله، يعني كيتعلقوا ما غنقول لكمش بحاجة واحدة، وانما يعني مختلف المجالات كما تيقولوا. مرة نوريكم على المدينة، مرة نوريكم بالنسبة للروتين اليومي ان شاء الله. مازال غنشارك معكم حياتي، مازال غنشارك معكم بزاف ديال المسائل. ان شاء الله ما غاديش تندموا. كما كتشوفوا هنايا هاد الطريق ديال l'autoroute، هاد البليصه هادي الناس ولات كتعتمد على تيجلسوا فيها. كاينين فيها داك الناس اللي كيديروا داك الطوموبيلات فيهم البريصه. بليصه زوينة رائعة نقية. الناس اللي عندهم طوموبيلات يعني ما غاديش ما تجيهم لا بعيدة لا والو. انا هنا درت في ال rond-point، هادي ال rond-point اللي كتطلع كتخرج لطريق عين الشقف. فانا هنا درت ما كملتش طريق عين الشقف، وليت درت وغادي نرجع على نفس البلاصة اللي انا كنت فيها. كما شفتوا عجبني داك المناظر وعجبتني الطريق تما، وخصوصا ان كان هاد النهار الجو دافي غزال. كما شفتوا انا كنصور لكم هنايا في وقت متاخر. هنا انا كنصور لكم هذه شي 1:30 د الليل. شوفوا ليا فاس في 1:30، يعني شوفوا تبارك الله ما تقولوش هذه راها 1:30 د الليل. اش الدنيا عامرة، الناس كلشي مازال فايق، ومازال هاد البلاصة كتكون كطيح في الصيف. مازال ان شاء الله غادي نرجع مرة اخرى ملي نزيد يسخن الحال ونصورها لكم وتشوفوا كيفاش كتكون الدنيا هنا غزاله. شوفوا ليا الناس كتقلب فين ترتاح، خصهم الطبيعة، الخضوره، الهواء. هاد البلاصة هذه بحكم ما هي كبيرة، نتوما عارفين الطريق ديال l'autoroute، يعني الاراضي خاويين في الجناب ديالك، الهواء كيصوت وسط المدينة، تيكون الاكتظاظ، الناس كتهرب. شوفوا ليا هانتوما تبارك الله، شوفوا عرفتي غير واحد شوية ديال الوقت. فاس ما كانتش هكا، كانت هاد الوقيته ديال 1:30 راه كلشي ناعس، الدنيا خاوية كتصفر. لكن دابا تبارك الله حيت كبرات المدينة صافي. كما شفتوا انا هنايا راني هابطة من l'autoroute، من الطريق ديال l'autoroute. رجعت هبطت بحالتي من الطريق اللي طلعت منه وصورت لكم في الاول. ها هي ديال ال rond-point الكبيرة. تحية كبيرة للعالم ديالنا، الراية مغربية، الله ينصر سيدنا. ها نتوما كما تتشوفوا هذه الاداريسه، هذه café Luxor، هذه اداريسه هنايا. انا هبطت من الادارسه. هنا في الطريق كاينه كافي ديال la villa، كاين ماجوريل. هذا حمام نوسيكا كما كتشوفوا. هذه خلاص السعاده، لهبطات السعاده. وهذا على ما اظن حي النخيل. خلوها ليا في التعليق، اكدوا لي. انا دائما هاد البلاصة هذه كنسول راجلي وكنولي نساها. شوفوا لي على جريدة هنايا، شوفوا لي على فضاء فاس هذا باش يعجبوك ردوه كله كله فضاءات خضراء، كله حاولوا على انهم يكثروا لنا من هاد الفضاءات هادو هكا الوليدات. هذه كافي ماجوريل. انا كنسمي لكم هنايا سميات البلايص والسميات ديال القهاوي، ماشي كاشهر ليهم، ولكن حنا هنا في فاس معروفين. مثلا شي واحد ملي تيقول لك واس الو الو فلان فينك، تقول ها انا حدا القهوة الفلانيه، ها انا هنا، ها انا حدا الكافي الفلانيه. كما كتشوفوا هذه مساحة النور. هنايا كاين الكافي ديال بول، وهنا كاين الولاية، هانتوما تشوفوهم. هذه ال rond-point ديال الولاية هنايا، وخلاص من هنايا غادي يبدا ال centre-ville. هذه ولاية فاس. غنية على التعريف طبعا. وهذا ال centre كما كتشوفوا. شوفوا لي على منظر بالليل هكا والدنيا خاوية. انا والله الا كنرتاح نفسيا هكا ملي تنخرج هاد الخريجه هكا بالليل، يعني كتعجبني الدنيا تكون بحال هكا خاوية، كناخذ راحتي وتنخضر عويناتي كما تنقولوا بشوية عليا، وكنشوف كل بلاصة وكل ركن وكنستمتع به. على عكس ملي كتكون الدنيا عامرة او الصيف. دابا ما جاي غير الصيف، مازال غتعمر الدنيا ومازال تعمر فاس. هادي ال rond-point هنايا ديال الكره الارضية، هنا فين صورت لكم la vidéo اللي سبق من هذا. وهنا خلاص التتمة ديال ال centre-ville، هادي الهبطه نيشان. please كما قلت لكم ما تبخلوش عليا بتعليقاتكم لايكات ديالكم باش ان شاء الله يوصلكم كل ما هو جديد ديالي. هذه جرده ديال لاله مريم عفوا. انا كنعتذر هنا الا طولت معكم في la vidéo بزاف، ولكن انا تعمدت نطول حيت بغيت نوريكم بلاصة بلاصة وكل بلاصة وسميتها، بغيت نوريكم ركن بركن. اللي ما تعرفش منين تفاس او اللي ما تعرفش السميات، انا تعمدت ندير لكم دويره مرة مرة، كل خطره ندير لكم في بلاصة. هنايا الجرده ديال الراكس، هذه جرده ديال الراكس كما كتشوفوا هنايا معايا. هنايا صحاب salade fruits، هذه l'agence كبيرة د انوي معروفة. هذه الجرده ديال الراكس كما قلت لكم من الظهر ديالها درت عليها. وهذه التتمة ديال ال centre-ville. هنا فين كاين لوطيل ديال بارسلون مدينة فاس. هنا كنا هابطين جهة البرج. هذا لافياط، ها هو السبع يلا دزناه. هذا لافياط. وهاد الهبطه هذه اللي هي غنية على التعريف تاع، يعني غير هتشوفوها غتعرفوها لين كتدي، غنية على التعريف. هاد الهبطه هذه اللي هي كتدي للقصر. ومن هنا تنبغي نقول لسيدنا الله يحفظو لينا ويشافيه سيد ربي ويطول في عمره، الله ينصرو. هذا القصر هذا اللي هو غني على التعريف، اللي ما كاينش شي سائح سواء اجنبي سواء عربي كيف ما بغا يكون، اللي ما يمكنش يجي مدينة فاس وما يجيش يتصور مع القصر هنا. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى نكون ما طولتش عليكم بزاف، ونبغي نكون خفيفة الظل على قلوبكم ان شاء الله. وما تبخلوش عليا من اشتراكاتكم واللايكات ديالكم. وكما قلت لكم بالنسبة للناس اللي هما كتشاهدوا الفيديو وما متبعينيش، ديروا اشتراك ما تخسروا والو، اشتركوا في قناتي وان شاء الله مازال غيعجبكم الحال، مازال غتشاهدوا فيديوهات اخرين من محتويات اخرين ان شاء الله باذن الله. وهنا كنبغي نقول لكم شكرا لكم بزاف، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. خليوها ليا في التعاليق، غادي نقرا التعليق ديالكم وغادي نجاوبكم. بسلامه.